بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أنا حبيت دايما إنه كل تمرين نعمله لازم أشرحه لكم وبعدين أصوره لكم، وكان يهمني جدا إنه أنا أتكلم عن الجيمناستيك بالتفصيل وأعرف إيه المطلوب منه وأحقق وأدقق وما أجيبش من عندي علشان نقدر نستفيد. إيه هو؟ بعض الناس يقولوا التمارين بس للفارس، الجيمناستيك بس للفارس، وبعض الناس يقولوا لا الجيمناستيك للحصان والفارس. تعالوا نشوف الدنيا فيها ايه جوه الجيمناستيك، وقبل ما تشوفوا الجيمناستيك على ارض الواقع هقول لكم ايه الفايده. طيب، بيقول لك هنا الغرض من تمارين الجيمناستيك هو تحسين الفارس. نتكلم في المرتبه الاولى عن تحسين الفارس، ماشي، اللي هو فيما يتعلق بوضع الفارس. تعريف الفارس بارتفاع وعرض الموانع تدريجي، يعني هو بيبدأ بإكس وبعدين إكس وبعدين فيرتيكال وبعدين أكسر أو بعدين أكسر وبعدين فيرتيكال. بيبقى فيه لعب في المسافة طبيعي، بس خلينا نتكلم عن الموضوع حتة حتة. تعريف الفارس بارتفاع وعرض الموانع تدريجيا. تطوير قدرة الفارس الرياضية، شوف بقى هيعد لك قد ايه بقى هو تطوير قدرة الفارس الرياضية، اللي هو بقى ايه؟ التوازن والإيقاع والانسجام والمرونة والحركة وقدرتهم على التغيير من وضعية القفز إلى وضع قائم عند الحاجة. يعني هو هنا بيتعلم في الجيمناستيك، بتطور له ايه بقى؟ بتطور له الاتزان والايقاع والانسجام. الايقاع اللي هو مع الخطوه، الانسجام مع خطوه الحصان والريدم، ماشي. المرونه انه بينزل ويطلع وينزل ويطلع. المرونه والحركه وقدرتهم على التغيير من وضعيه قفز اللي هو الجامب بوزيشن الى وضع القائم عند الحاجه، اللي هو ما بين الجيمناستيك، المسافات اللي هي بالنص. تمام. طيب، ديت حاجة. نقول تاني: تطوير قدرة الفارس الرياضية والتوازن والإيقاع والانسجام والمرونة والحركة وقدرتهم على وضعية القفز ووضعية القائم، يطلع من قفز القائم ومن قائم لقفز. تمام. الغرض من ممارسة تمارين الجيمناستيك هو تحسين الجواد. احنا اتكلمنا في المرتبة الأولى عن تحسين الفارس، وهنتكلم في المرتبة الثانية عن تحسين الجواد. ايه بقى اللي بيعمله الجيمناستيك للجواد؟ طيب، من خلال تطوير قدرته على التأرجح. التأرجح اللي هو انه يعني بنسميها كده بيتمرجح. تمام. هو بيعمل كده، مرة بينزل ومرة بيطلع، مرة بينزل ومرة بيطلع. من خلال تطوير قدرته على التأرجح لتطوير قدرته الرياضية للجواد، لتطوير القدرة الرياضية للجواد. طيب، يعني بيرفع القدرة الرياضية للجواد. تمام. لتقديم أشكال مختلفة من السدود للجواد. تقديم أشكال مختلفة من السدود للجواد، بمعنى إنه زي ما قلنا إنه الجواد مرة بيلاقي إكس ومرة بيلاقي فيرتيكال ومرة بيلاقي أكسر ومرة بيتقدم وجبة دسمة في الجيمناستيك للحصان، مش بس حاجز فردي. تمام. لتقديم أشكال مختلفة من السدود للجواد، لتقديم الموانع المركبة للجواد. حلو كده، موانع مركبة، يعني تحس انه فيها تريبل وفيها دبل وفيها ريليتد، يعني كل حاجة موجودة في الجيمناستيك. يعني بعض الناس اوقات احنا كنا بنعمل جيمناستيك اوقات كان بيتكون من 3 اكس، طيب، ان ان اوت، وبعدين فيرتيكال وبعدين اوكسر وبعدين فيرتيكال وبعدين اوكسر، وكنا بنعمل جيمناستيك طويل وبنلعب في المسافات مرة 3 ومرة 2 ومرة واحدة ومرة واحدة قصيرة ومرة واحدة. فالموضوع مش يعني فعلا زي ما هم بيقولوا كده، لتقديم الموانع المركبة للجواد. حلو كده. تطوير اللياقة الذهنية. شوف، هم بيحطوا اللياقة الذهنية للحصان في المرتبة الأولى. يعني دايما لما يعني بقعد أقرأ كده على موضوع الخيل وشغلها، بلاقيهم حاطين موضوع تطوير اللياقة الذهنية في المرتبة الأولى قبل اللياقة البدنية. احنا ممكن نركز على اللياقة البدنية ونهمل اللياقة الذهنية للحصان. طيب، اسمع بقى: تطوير اللياقة الذهنية والبدنية للخيول والليونة والمرونة والتركيز والقدرة على التفاعل مع المشكلة تلقائيا. القدرة على التفاعل مع المشكلة تلقائيا، يعني الحصان فجأة بيلاقي فيرتيكال وبعدين هو بيتعامل
مع المشكلة تلقائي مع نفسه، بيبدأ هو يعرف الخطوات محسوبة، فبيبدأ هو يعرف يعمل ايه المطلوب منه هنا. تمام. ولذلك دايما كانوا يقولوا لنا الجيمناستيك سهل على الخيل او سهل على الفرسان، مش زي الحواجز اللي هي الفردية. الحاجز الفردي ممكن الفارس ما يشوفوش، انما الجيمناستيك لو دخل الفارس صح هيطلع الحصان من الجيمناستيك صح. اوكي. ولو دخل الفارس غلط هيلبس الحصان في الجيمناستيك كله. تمام. فبيقول هنا ايه؟ تطوير اللياقة الذهنية والبدنية للخيول والليونة والمرونة والتركيز والقدرة على التفاعل مع المشكلة تلقائي. تمام. طبعا اي جيمناستيك بيكون يتقدمه الخطوات الترددية اللي احنا برضو افردنا لها حلقة يعني، بس خليني اقولها لكم هنا، وانا برضو اتكلمت فيها في اثناء القفز، اتكلمت في الموضوع برضو. اي جيمناستيك هيتقدمه ان ان اوت. اي جيمناستيك لازم يبداوا 3x او 2x، لازم يكون فيه الخطوات الترددية. بيقول هنا ايه بقى؟ الغرض من التمارين القفز الترددي، الغرض من تمارين القفز الترددي تطوير دفع الساقين الخلفيتين للجواد. واضح؟ تطوير الغرض من الان اوت، الغرض من خلينا ما دام احنا بنتكلم بالقناه كلها عربيه، خلينا نقول ان هي اسمها خطوات او قفز ترددي. ماشي. زي ما شرحناها كده، الحصان بيعمل كده، بينط ويرجع، ينط كانه بيتردد في القفزه. اوكي. فهو بيقول الغرض من تمارين القفز الترددي هو تطوير دفع الساقين الخلفيتين للجواد. تطوير دفع الساقين، تطوير بيطور الدفع. ماشي. بيطور دفع الساقين، يعني عشان بس نفهم، مش بيطور الساقين، لا هو بيلعب على حتة واحدة. تطوير الدفع ده الخيل كلها اتعلمنا انه الموتور عند الحصان في الخلف. الحصان بيمشي بقوة الدفع. تمام. فما بيمشيش بقوة السحب. يعني لازم الحصان يدفك بالخلفية او يدف نفسه بالخلفية علشان يكون فعلا شغال صح. بالعربي كانوا يقولوا لنا موتور الحصان في الكفل. طيب، الموتور في الحتة الخلفية دي. فهم بيقولوا ايه بقى؟ بيقولوا في الخطوات الترددية او الان ان اوت تطوير دفع الساقين الخلفيتين، تطوير الدفع للجواد واللياقة الذهنية والجسدية. ماشي. طيب هنا ختم لك بايه بقى؟ اللياقة الذهنية والجسدية للفارس والجواد. تمام. شوفوا احنا يعني قد ايه في الجيمناستيك. انا اوقات ممكن، طبعا انا دايما بقول انه كل حاجة بتتعمل للخيل لازم تتعمل بحكمة وعقل. تمام. تتعمل بحكمة وعقل بمعنى ايه؟ بمعنى ان احنا لما هنرفع لكم الشكل التوضيحي اللي عاملاه حنين، هتلاقينا مثلا هم حاطين 5 خطوات مثلا و40 سنتي مثلا، وبعدها يقول لك 6 متر 5 متر و40 سنتي مثلا، وبعدها يقول لك 6 متر و20 سنتي. تمام. الحاجات دي بقى هم بيحسبوها بالحته، بيعرفوا هم عايزين يوصلوا لحته معينه. تمام. الحصان ينط منها وينزل، وحته معينه الحصان ينزل فيها، الحصان يهبط في حته معينه ويقلع في الحاجز اللي بعده من حته معينه. فبيحترموا الحته دي قوي في الخيل. طيب، ده كان موضوع الجيمناستيك. ماشي. وانا قلت في البدايه انه بعض الناس اوقات بيلعبوا في الجيمناستيك بيحطوا خطوات قصيره لو كان حصانهم مندفع عشان حصانهم يتعلم يرجع شويه، وفي ناس بيحطوا خطوات كبيره. يعني ممكن انا اعمل جيمناستيك، طيب، وعلى حسب حصاني هم. يعني حتى من ضمن، انا بقول الكلام ده من زمان، ومن ضمن الحاجات اللي عيني وقعت عليها في الكتب انه دائما يقولوا على حسب احتياج حصانك. يعني هو مش قرآن، هو القانون يحترم. طيب، والحاجات دي اسس. بس انا عندي حصان مثلا خطوته مكلبش في الارض، ما بيسيبش الارض، ما بيتحركش، فما ينفعش اروح اعمل خطوه صغيره، او لا، اعمل ايه بقى؟ اعلم حصان انه يتحرك، فبروح اعمل خطوه كبيره علشان اول ما انزل اتحرك علشان حصان يتعلم يكبر. طيب عندي حصان
اول ما بيشوف الحاجز بيندفع بزياده. احنا بنتكلم كله في الجيمناستيك، بيندفع ما بيقفش. فانا بروح اعمل له ايه؟ بروح اعمل له خطوه صغيره، تمام؟ بروح اعمل له مثلا المسافه لو كانت هي مثلا قايلين لي اعملها 6 متر و50، ممكن اروح اعملها مثلا 6 متر و10، مثلا 6 متر و20. ليه؟ علشان حصاني يتعلم يعرف انه المسافه دي ضيقه، فلو اتحرك بطريقته المعتاده هيورط قدام، فيبدا هو يرجع. تمام. الناس اللي بيعملوا جيمناستكس كتير يفهموا الكلام اللي انا بقوله، لانه احنا بنشتغل عليها كتير جدا، خاصه للخيل اللي هي بتاعه البطولات وكده. وهم في الجمله قالوا انه الجيمناستيك يعني هو معمول علشان يطور اي حصان، ماشي، سواء المبتدئ او المحترف يعني. طيب، ديت كانت حلقة الجيمناستيك، اتمنى انكم تكونوا استفدتوا منها. ان شاء الله هتشوفوا الفيديوز كلها ان كانت جيمناستيك او ان اوت باذن الله، باذن الله. مع حنين، السلام عليكم ورحمة الله.